في 5 خطوات بس هتقدر تحدد سعر ساعة العمل الخاصة بيك. أول خطوة determine your overheads. الشيت اللي احنا عملناها مع بعض عايزين نجمع كل التكاليف السنوية لكل العناصر ويبقى معاك الرقم الكلي للتكاليف اللي هتستخدمه في حساب المعادلة، وهنزود عليه بعد كده 10% من قيمته لتغطية أي تكاليف غير متوقعة. تاني خطوة وهي تحديد قيمة المرتب السنوي الخاص بيك، وده أجرك أنت غير تكاليف احتياجاتك. زي بالظبط لما تخلي حد يعمل لك عمل يدوي بيبقى ليه تكاليف الخامات وتكاليف مصنعية إيدك. أهي مصنعية الإيد دي هي الأجر الخاص بيك وهي قيمة مرتبك. وعشان تحسب قيمة مرتبك أول طريقة بص من منظور لو قمت بنفس شغلك ده فإيه المبلغ المتوقع بالنسبة لك تاخده من العميل. تاني طريقة اتطقس زملائك في العمل في السوق، اسألهم عن رأيهم في الراتب المناسب لنوع شغلك ده وزود على الرقم نسبة، لأنك في الواقع في مخاطر إنك بتشتغل لوحدك مثلا بدون ما يكون في تأمينات صحية أو اجتماعية إلى آخره. تالت خطوة قرر إيه نسبة الأرباح اللي تضاف على أجرك، لأن كل الأعمال كبيرة أو صغيرة بتهدف إن يكون ليها نسبة أرباح، وكذلك أنت كفريلانسر هتحتاج الأرباح دي في الأوقات اللي الشغل فيها قليل ومفيش دخل ليك. وبعدين نسبة الأرباح دي لما تحوش منها جزء تقدر تعين أفراد معاك أو توسع مكتب عملك، لأن لما شغلك بيكبر تطلعاتك واحتياجاتك هي كمان بتكبر معاك. رابع خطوة مهمة جدا محتاجين نحدد فيها بواقعية أنا بشتغل كام يوم في الأسبوع وكام ساعة في اليوم الواحد، عشان نطلع برقم عدد الساعات العمل الكلية في السنة الواحدة. مثال على كده، أنا بشتغل 5 أيام أسبوعياً بمعدل 8 ساعات في اليوم، فكده أنا بشتغل 40 ساعة أسبوعياً. قبل ما تضرب الرقم ده في عدد أسابيع السنة احذف الأول أسابيع الأعياد والمناسبات الخاصة بيك. ومحدش فينا بيحب إنه يتعب، إنما بيحصل في الواقع ممكن أتعب شوية خلال السنة. يعني دلوقتي هضرب 46 أسبوع في 40 ساعة، ده هيساوي 1840 ساعة في السنة، وده عدد ساعات عملي السنوية. الخطوة الخامسة والأخيرة بعد ما تكون جمعت كل المعلومات من ال4 خطوات السابقة هنجمع التكاليف السنوية لاحتياجك زائد الراتب المتوقع بتاعك زائد نسبة الأرباح، ونقسمهم كلهم على العدد الفعلي لساعات عملك. ممكن نستخدم أرقام في المثال عشان نطبق أحسن في المعادلة. مثلا الأوفرهيدز 20,000 جنيه زائد الراتب السنوي بتاعي 40,000 جنيه زائد الأرباح 66,000 جنيه، مقسومين كلهم على عدد ساعات شغلي السنوية 1840 ساعة. هيكون ناتج الأورلي ريت بتاعي تقريباً 48 جنيه. ودي مش نهاية المعادلة، لأننا بالحسابات معانا رقم لكننا محتاجين نقارنه بمتوسط سعر الساعة في سوق الفريلانسنج ومع منافسيك من نفس مجالك. بعد المقارنة ممكن تلاقي الريت بتاعك أقل أو أكتر أو مساوي للمتوسط. لو أقل من المتوسط ده مؤشر كويس، ساعتها ممكن تزود السعر بتاعك وتكسب أكتر، لأنك أكيد مش عايز تظهر سعر ساعتك قليل قوي فتثير شكوك العملاء ناحية قدراتك وجودة عملك. لو مساوي للمتوسط لا منك أعلى سعر لساعة العمل ولا منك أقل سعر، يبقى كده أنت في أفضل مكان وسط مجالك. طيب لو الريت أعلى من المتوسط، ساعتها احنا محتاجين نرجع للسبب أي من العناصر اللي حسبناها هو اللي رافع السعر قوي كده، وهل نسبة الأرباح اللي حطيتها أزيد من اللازم؟ ساعتها احنا محتاجين ننزل شوية في التكاليف عشان يبقى الرقم لسعر ساعة العمل واقعي وجذاب جدا للعملاء عشان يقدروا يختاروك. فمثلا استخدم البرامج المجانية أو الأوبن سورس طالما هي هتلبي نفس احتياجاتي من البرامج اللي بتحتاج تكلفة عشان تاخد رخصة استخدمها.
أيا كان مجالك ما تفكرش بطريقة إني أقلل سعر ساعة العمل مقابل إني أجذب عملاء في الأول، لأن ده هيقلل من قيمة شغلك. وافتكر إن الناس اللي بتكون مخفضة سعر الساعة بتاعتها غالباً ما بيكونوا فشلوا في تقدير الأوفرهيدز بتاعتهم، والنوع ده من الفريلانسرز مش هيستمروا كتير في سوق الفريلانسنج. وطالما حطيت حسابات تكاليفي مظبوطة وسعر ساعة العمل بتاعتي في متوسط الأسعار التانية، يبقى أنا مظبوط وما عليا إلا إني أنتظر وأحاول تاني وأتابع التغيرات اللي بتحصل كمان من حواليا.